انا هعمل كده، همشي كده ايه رأيكم في القمر دي؟ وده الشكل النهائي للوردة اللي انا عملتها اهي بالشكل ده. لو حابين تشوفوا الشغل بتاع الوردة الجميلة دي تابعوا الفيديو معايا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بشكر كل الناس اللي اتفاعلت معايا على فيديو الوردة، اخر فيديو عملناه مع بعض. وبشكر الناس كلها اللي حبت طريقتي في عمل الوردة. وكمان قبل ما ابدأ معاكم الفيديو ده احب اقول للناس اللي بتشوفنا ومش بتعمل لايك او ما بتشتركش في القناة، انتوا مستنيين ايه؟ انزلوا بسرعة اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس وادونا اللايك الجميل والكومنت الرايق. ويلا بسرعة نتكلم عن الفيديو بتاع النهاردة. احنا النهاردة هنعمل فيديو برضو مميز وجميل وسهل. هو مش صعب بس ايه يعني عايز دقة شوية. انا النهاردة هعمل وردة، بس وردة مختلفة شوية عن الوردة التانية. الوردة دي زي ما انتوا شفتوا كده في اول الفيديو، الوردة دي شكلها مميز وجميل. فانا عشان اعملها هستخدم الخيط الاصفر ده. انتي بقى طبعا حسب اللون اللي انتي هتختاريه. انا هستخدم اللون الاصفر ده، وطبعا الخيط الاخضر ده مهم جدا عشان هعمل بيه فروع الوردة. الخيط ده نوعه اوليفا سمارت ستار. اوليفا سمارت ستار بتبقى فتلته مش رفيعة ومش تخينة في نفس الوقت. هو خيط صوف تركي. وهيكون معايا برضو مسدس الشمع ده مهم جدا في الشغل بتاعي، وماركر. وبرضو عندنا برضو ده اللي هو سلك حديد. ده سلك حديد زي ما انتم شايفين كده. ده بيستخدم اصلا يعني في العرايس الامجرومي بيثبتوا بيه العروسة بالرجلين والايدين والكلام ده. فده هتلاقيه في المحلات بتاعة الكروشيه. يعني ما تقوليش ان احنا هنلاقيه فين، لا هتلاقيه في محلات الكروشيه بيبقى موجود. ممكن تجيبي منه لو في اسمك من كده ممكن تجيبي، او ممكن تجيبي ده. تمام. وبرضو هنستخدم ولاعة، وهوريكم هنستخدمها بعد كده في ايه. والمقص بتاعي اهو، والابرة بتاعتنا ابرة مقاس 3.5. تمام. وبقى عندنا ايه برضو في عندي انا جبت لكم اقتراحين يعني عشان اللي ما عندوش دي يبقى عنده دي. في عندي كان عندي ورد قديم محطوط برضو يعني الورد القديم كان متعلق فيها، بس هو طبعا قديم فوقع. فانا خدت اللي هو اللي محطوط فيه ده. العصاية بتاعتها هي متغلفة بورق كده قديم، وهنا في حديد في الاخر كده. دي ممكن استخدمها. وبرضو لو انتي مش عندك الكلام ده، طبعا احنا هنداري الورق ده بالخيط. لو انتي مش عندك هتعملي ايه؟ هتجيبي عندك عصاية الشيش طاووق اهي. يعني احنا مش هنغلب، هتجيبي عصاية الشيش طاووق برضو دي هتنفعنا. تمام. ان احنا هنعمل بيها الوردة بديلة البتاع ده. لكن لو انتي عندك يبقى خلاص مش هنستخدم العصاية دي. يلا بقى بسرعة نعرف احنا هنعمل ايه في الفيديو. هنعمل ايه بقى قبل ما نشتغل؟ على طول عايزاكم تنزلوا تعملوا لي اللايك الجميل والكومنت الرايق، واشتركوا في القناة لو مش مشتركين، وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل حاجة جديدة. يلا بسرعة نبدأ. اول حاجة لازم يكون معانا الباترون بتاع الشغل بتاعنا. الباترون ده احنا هنعمل منه يعني 3 قطع. ال3 قطع دول هيتقسموا على 3 اجزاء. بمعنى ايه؟ يعني هنعمل احنا عندنا الباترون من رقم 1 اهو، من رقم 1 لرقم 11. باترون من رقم 1 لرقم 11. فاحنا هنعمل في عندنا مقاس
سمول ده من رقم 1 لرقم 9، وفي مقاس ميديم من رقم 1 لرقم 10، وفي مقاس من رقم 1 لرقم 11، ده اللي هو اللارج اللي هو اكبر حاجة. تمام، دي المقاسات اللي احنا هنستخدمها. طب هنعمل ايه؟ انا دلوقتي هعمل اللي هو المقاس السمول ده هعمل منه 3 قطع. السمول هعمل منه 3 قطع، والميديم هعمل منه 3 قطع، واللارج هعمل منه 3 قطع. ده لو انت عايزة الوردة تبقى كبيرة وحلوة. لكن لو انت عايزة الوردة يعني صغيرة شوية او صغننة خالص، ممكن تعملي 3 قطع مثلا، من واحدة من الكبير وواحدة من الصغير وواحدة من الوسط. لكن انت لو عايزة تمشي معايا زي ما انا هعمل، فافضل ان انت تمشي معايا زي ما انا هعمل. فانا هبدأ من رقم 1 لرقم 11، وهوريكم هنشتغل فيهم ازاي. انا عملت هنا عندي 3 مقاسات، الصغير والوسط والكبير، دول هحطهم على جنب دلوقتي. احنا هنشتغل في المقاس الكبير عشان اوريكم بس الشغل من الاول خالص للاخر هيبقى عامل ازاي. وطبعا احنا زي ما اتفقنا هنعمل من 1 ل9 3 قطع، ومن 1 ل10 3 قطع، ومن 1 ل11 3 قطع. هيبقى سمول، ميديم، لارج. عايزين بس نفهم حاجة هنا بالنسبة للباترون ده. اكيد انتوا شايفين حاجات غريبة وحروف وحاجات غريبة، مش زي الباترونات اللي انا يعني مش زي الباترون اللي انا نزلت فيه قبل كده فيديو. ولو ما شفتوش فيديو الباترون انا هسيبه لكم في الديسكريبشن. طبعا الاكس دي ليها هنا معنى. الاكس دي يعني غرزة حشو، الاكس يعني غرزة حشو. طب الفي يعني تزايد او انكريز، يبقى تزايد او انكريز. فاحنا هنمشي خطوة بخطوة على الباترون مع بعض. لو انت عايزة تاخدي يعني سكرين شوت بالباترون ممكن تاخديه عادي، عشان لما تيجوا تشتغلوا. هسيب بقى الباترون كده شوية عشان الناس تركز معايا. هشتغل بقى ازاي. اول حاجة هعمل دايرة سحرية. بس الدايرة السحرية احنا هنعملها، احنا كنا لما بنيجي نعمل الدايرة السحرية بنعملها ازاي؟ كنا بنعملها كده كده اهي، كنا بنعملها كده كده كده، صح؟ ونروح عاملين كده كده، ونروح مطلعين الخيط ونروح شغالين. لا انا مش هعملها كده، انا عايزه اعملها بس بطريقه النهارده مختلفه شويه. فانا هعملها ازاي؟ هعمل ايه بقى؟ عشان انا عايزه الشغل هنا يبقى دقيق شويه ومش كبير، يعني عايزه الغرزه تبقى ضيقه شويه. فانا هعملها بطريقه كده. اول حاجه هجيب الطرف الطويل هخليه ناحيه ايدي الشمال، والطرف القصير ناحيه ايدي اليمين. هعمل ايه؟ هجيب صباعي ده اللي هو اول واحد ده، هلف عليه الخيط كده بالشكل ده. تمام، هعمل كده تاني معاكم. اول حاجة هجيب صباعي ده هعمل كده اهو، اهي بالشكل ده. همسك بصباعيني دول هثبت الفتلة الصغنونة دي. تمام، وبقيت الخيط اهو هنا اهو اهو. هعمل ايه؟ هجيب الابرة بتاعتي، هدخلها كده اهي، هدخلها هنا كده من تحت الخيط، وهسحب الخيط كده اهو. وشايفين دي هاخد كده حتة هنا هعملها كده بالشكل ده. تمام، هدخل كده هنا هعمل 6. طبعا الباترون قايل لي اول حاجة ان انا هعمل اهي، هعمل 6 غرز حشو. يبقى هدخل جوه. انتوا لو ملاحظين هتلاقوا ان انا بشتغل على فتلتين. الدايرة السحرية التانية كانت على فتلة واحدة، بس هوريكم دلوقتي احنا هنعمل ايه. هندخل كده هنعمل 6 غرز حشو. ادي 1، ادي 2، ادي 3،
4 5 6. عملنا 6 غرز حشو. هطول بس الخيط شوية عشان اوريكم هنكمل ازاي. احنا دلوقتي هنضيق الخيط. بصوا بقى هنضيقه ازاي. اهو شايفين في فتلتين اهو، اهي فتلة ودي فتلة اهو، انا بفصلهم كده عن بعض عشان تشوفوه. اهي هنشد فتلة منهم. انت بقى تشوفي ايه، لو لقيتي الفتلة دي بتتشد يبقى لا، هنشد بقى الفتلة التانية اللي هي دي اهي. هتشدي كده هتلاقي ايه، الفتلة التانية دي بتصغر اهي. بصوا بتصغر ازاي اهي، هنصغرها خالص كده. تمام. هنيجي بقى الفتلة اللي هي الصغنونة دي اللي هي طرف الخيط ده، نروح شد الفتلة دي كده اهي اهي اهي، شدتها. بصوا خليت عندي الغرز صغيرة خالص. تاني حاجة في الباترون رقم 2 طالب مني ان انا اعمل 6 في او 6 في. يعني ايه 6 في؟ 6 في ده يعني 6 تزايد، او في كل غرزة هنعمل غرزتين، في كل غرزة هنعمل غرزتين تزايد. فانا هدخل هنا في الغرزة الاولانية هنا دي، هدخل كده. طبعا اول غرزة بتبقى معايا صغيرة شوية او ضيقة شوية، هو اول دور ده كله بيبقى ايه، الغرز فيه بتبقى صغننة خالص. فهنحاول كده واحدة واحدة ندخل جوه الغرزة اهو. احنا خدوا بالكم لازم ندخل على الفتلتين، يعني لازم نشتغل على الفتلتين مش فتلة واحدة اهو. بصوا فتلتين اهو مش فتلة واحدة. فهدخل كده هعمل فيها غرزتين حشو، ادي واحدة في نفس المكان، ادي ايه 2. هنعلم اول واحدة عشان ما نتلخبطش. عارفين شغل الاميجرومي، هو شبه شغل الاميجرومي شوية، يعني صعب شوية زي الاميجرومي. هندخل في اللي بعدها على طول، هنعمل 2 حشو، واللي بعدها برضو هنعمل 2 حشو، واللي بعدها، وفي نفس المكان هنعمل واحدة كمان بالشكل ده. هندخل كده تاني في الغرزة اللي بعدها هنعمل 2 حشو، والغرزة اللي بعدها هنعمل 2 حشو، واخر غرزة معايا هدخل كده هنا وهعمل غرزتين حشو في نفس المكان، هعمل غرزة حشو تانية اهو. بصوا الشغل معايا بقى عامل ازاي. لو انتي مش عارفة تعملي دايرة السحرية اللي انا عملتها وحاسة ان الموضوع رخم، انتي ممكن تشتغلي الدايرة السحرية اللي احنا كنا بنعملها قبل كده اللي هي العادية. فانا لو انتي مش عارفة تعملي دي ممكن برضو تعملي دي. بس بصوا هنا النتيجة معايا عاملة ازاي. تمام. فانا بتكلم في كده. عندي رقم 3 قال لي اعملي اكس في. اكس في يعني ايه؟ يعني حشو وتزايد، حشو وتزايد. هندخل اول واحدة هنعمل ايه، هنعمل فيها حشو اهو. اول واحدة هدخل هعمل فيها حشو وهعلمها. تاني واحدة هعمل تزايد، تاني واحدة هعمل تزايد. ولاحظوا ان احنا بنشتغل تحت حرف الفي مش بنشتغل في الضلع اهي. هعمل تاني واحدة تزايد، تالت واحدة حشو، الرابعة تزايد اهي،
بعدين حشو، بعدين تزايد. لازم شغلنا يبقى يا جماعة دقيق في الشغل بتاع الاميجرومي او اللي هو الورد ده، مش بنشتغل وخلاص، لانه شغل صعب جدا. فانتي لما شغلك كل ما يكون شغلك دقيق، كل ما يديكي النتيجة تكون افضل. تمام. لكن لو هتشتغلي ان انتي هتشتغلي بقى الشغل يبقى غرز واسعة ومش حلو كده، مش هتحسي خالص بنتيجة كويسة. فلازم نتأنى في الغرز بتاعة الشغل ده بالذات، عشان بس الناس اللي بتسألني. فكرتوني. انا مش هحط لكم مزيكا المرة دي، عشان في ناس كتير اشتكت من صوت المزيكا، فانا والله ما كانش قصدي، ده هي غلطة في المونتاج. فان شاء الله انا النهاردة مش هحط لكم مزيكا وكده، هيكتفي بصوتي بس زي ما انتوا حابين. هنعمل اخر تزايد معايا. خلصت، عملت كده حشو بعدين تزايد. هو يا جماعة مفيهوش اي حاجة، هو باترون وبنمشي عليه. بعدين عايز كام؟ عايز 2 حشو تزايد. هوريكم بس بدايته، بعد كده عشان بس ننجز في الوقت هكمله انا. فانا هعمل اول غرزة حشو اهي. اهم حاجة يا جماعة في الشغل بتاعنا ده، اهم حاجة العدد بتاع الغرز. يعني انتي يعني لو مشيتي غلط في الشغل ده بالذات مش بيديك النتيجة صح، وبيديك الشكل مش صح كمان. فلازم نتأنى في العدد. يعني لو انتي لقيتي نفسك بتنهي بحاجة غير التزايد، يبقى انتي ايه، يعني مثلا انتي عملتي غرزة حشو وبعدين تزايد، اخر الدور لقيتي نفسك مش عاملة اخر غرزة مثلا تزايد، يبقى انتي كده غلطانة. فتضطري ان انتي تشوفي الغلط فين وتعيدي بقى. عدي الغرز، عديهم، اهم حاجة تعدي الغرز. يبقى كده عملنا ايه؟ ادي حشو وحشو، دي هنعمل فيها تزايد، وهنعمل 2 حشو تزايد. هخلص 2 حشو تزايد، ادي 2. هي عشان الغرز ضيقة فبتاخد وقت شوية، يعني مش اهي. دي هنعمل هنا تزايد. فانا هكمل كده بس عشان انجز في الوقت. هعمل 2 حشو تزايد، وهرجع 2 حشو تزايد لغاية اخر الدور. هاجي بقى الغرزة او الدور رقم 5. عندي 3 اكس بي، يعني 3 بعدين تزايد، 3 حشو بعدين تزايد. هنشيل بس الماركر. هعمل ايه؟ هعمل 3 حشو بعدين تزايد. اول واحدة ما ننساش نعلم يا جماعة، عشان ايه؟ العلامة دي هي اللي بتفرق. لو انت ما عندكيش ماركر برضو ممكن تعلمي باي فتلة مثلا مختلفة بلون تاني. هعمل 3 حشو بعدين تزايد اهي. 2 احنا كده عملنا 3 حشو وتزايد. هكملهم لغاية 3 حشو تزايد. هاجي بقى الدور اللي بعده هعمل اللي هي رقم 6. هنعمل 4 حشو وبعدين تزايد. 4 حشو وتزايد. هعمل اول غرزة 2 3 4
و5 دي هعمل فيها ايه؟ هعمل فيها التزايد بتاعي اهو. بصوا الغرزة ضيقة ازاي عشان انا مصغرة الحلقات عندي، بس انتي مش يعني مش تضيقيها قوي برضو خالص كده ان انتي إيه ما تعرفيش تشتغلي، لا يعني على قد ايه ما تعرفي تشتغلي فيها حسب ما تظبطي ايدك يعني كده. ايه رقم 4 وهنعمل هنا التزايد وهخلص 4 حشو تزايد وبعدين هرجع لكم تاني. خلصت راوند رقم 6 زي ما انتم شايفين كده، عملت 4 حشو بعدين تزايد. بصوا الشكل بدأ معايا يكبر ويبقى حلو ازاي. هنيجي بعد كده هنعمل راوند رقم 7. هو عايز في الراوند رقم 7 هنا مكتوب بقى ايه 10 اكس بين قوسين في 4 اكس بين قوسين 3 في 10 اكس. طيب الكلام ده معناه ايه؟ اولا 10 اكس يعني هنعمل 10 حشو. هظبط بس الخيط بتاعي. هعمل 10 حشو. اول حاجة هدخل في الغرزة الاولانية اهي اهي، هعلم اول غرزة معايا 10 حشو، يبقى دي اول واحدة. هدخل بقى في الغرزة اللي بعدها 2 3 4 9 10. احنا كده عملنا اول حاجة هو طالبها مني 10 حشو. طيب عندي بعد كده بيقول لي V4X3. يعني ايه V4X3؟ يعني تزايد 4. الاول هنعمل تزايد، هو الاول قايل لي التزايد يبقى احنا هنعمل ايه تزايد. هندخل في الغرزة اللي بعد رقم 10 وندخل كده هنعمل ايه ادي تزايد، ادي واحدة وفي نفس المكان واحدة كمان اهي 4x 4x. يعني ايه 4x؟ بس بيقولك هنا ايه 4x 3 يعني بين قوسين 3. يعني ايه؟ يعني هنعمل 4 حشو وتزايد 3 مرات. يبقى ايه 4 حشو وتزايد 3 مرات كده. ايه دول 3. نعمل الرابعة بعدين ايه تزايد اهي في نفس المكان في نفس المكان تزايد. هو قال لي 3 مرات، دي اول مرة يبقى هنعملها تاني مرة بقى كمان. يبقى ايه ادي 1 2 3 4 بعدين هنعمل تزايد بعدين تالت مرة بقى هنعمل 4 حشو. ادي 1 2 3 4. عملنا 4 حشو. بعدين بيقولي V10 او V10 يعني هنعمل تزايد هنا الاول واحدة وفي نفس المكان واحدة كمان. بعد ما خلصنا التزايد هنعمل ايه؟ مفروض هنا اتبقى معايا عدد من الغرز. تعالوا كده نعد. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. لو دول طلعوا 10 يبقى انا كده تمام، لان هنا بيقول لي 10 اكس يعني ايه يعني 10 حشو. لو طلعوا رقم اقل او رقم اصغر يبقى انت كده شغلك مش تمام. يبقى انا دلوقتي هعمل 10 حشو فوق كل غرزة من دول واخلص الدور وارجع لكم. عملت ال10 غرز بتوعي. هنيجي بقى للراوند اللي بعدها رقم 8. بيقول لي 10 اكس يعني هنعمل 10 غرز. هدخل كده هنا وهعلم اول غرزة بعدين هعمل هنا 10
غرز حشو وارجع لكم تاني. عملت 10 غرز حشو. بعد كده بيقول لي هنا V5X، V يعني تزايد، يبقى هنعمل واحدة تزايد، ادي واحدة، في نفس المكان هنعمل واحدة كمان. بعد كده 5X يعني هنعمل 5 حشو في 3، بقى ايه 1 2 3 4، بعدين 5، بعدين ايه هنعمل التزايد، واحدة حشو وفي نفس المكان التزايد بتاعتها، بعدين ايه 5 غرز كمان، ما هو قايل لي 3 مرات، ادي 1 2 3 4، بعدين 5، وبعدين ايه ما ننساش التزايد، هنعمل التزايد 2 في نفس المكان، ادي 1 نفس المكان، 1 كمان، بعدين 5 غرز كمان، دي اخر مرة لان هما 3 مرات، ادي 1 2 3 4 5. تمام كده. طيب بعد كده بيقول لي ايه التزايد اللي هو الفي، بعدين 11 اكس يعني 11 حشو. الاول هنعمل التزايد، نعمل التزايد، بعدين هنعمل 11 غرزة فوق الغرز دي. عملت 11 غرزة حشو في نهاية الدور زي ما مطلوب مني. نيجي بقى للراوند رقم 9، طالب مني اعمل 11 غرزة، فهعمل زي ما هو قايل لي، هعمل 11 غرزة. طبعا هعلم الغرزة الاولانية دي ما ننساش، عشان لو الغرزة الاولانية ما علمتهاش كده الشغل بتاعك ضاع. بقى اول حاجة دي، اول حاجة 2 3 11 كده. احنا عملنا 11 غرزة حشو. هنكمل، بيقول لي في، يبقى هنعمل التزايد اهو، هنعمل التزايد حشو في نفس المكان، حشو تاني. تمام. بعد كده بيقول لي 6x بين قوسين 3، يعني ايه؟ يعني هنعمل 6 مرات حشو في 3 طبعا مع التزايد بتاعهم. يبقى هنعمل ادي 1 2 3 4 5 6، بعدين ما ننساش التزايد، نعمل التزايد، بعدين هنعمل 6 تانيين، ادي 1 2 2 3 4 5 6، بعدين التزايد، بعدين هعملهم مرة كمان 6، بعد كده منساش التزايد في نفس المكان، التزايد. هيتبقى معايا عدد من الغرز، تعالوا كده نعدهم: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. دول 11 غرزة، لو طلعوا هنا 11 يبقى انا كده ماشية
تمام. انا فعلا عندي هنا عدد الغرز 11 هعملهم معاكم. وفي الاخر خالص غرزة رقم 11. في هنا بقى حاجة، احنا كده وصلنا القطعة دي لما نوصل لرقم 9 زي ما قلنا، رقم 9 ده يبقى احنا كده عملنا الجزء اللي هو الايه السمول، اللي هو ده، اللي هو ده، احنا كده خلصنا الجزء السمول. نخش بقى احنا طبعا هنكملهم مع بعض. فانا هعمل لكم دلوقتي اللي هو الجزء الميديم. هنعمل ايه؟ اشيل بس الماركر كده واشوف مطلوب مني ايه. مطلوب مني ان انا اعمل 11 غرزة. فانا هعمل 11 غرزة. هعمل اول واحدة واعلمها، فهعمل 11 غرزة وارجع لكم تاني. خلصت ال11 غرزة هكمل. عندي عايز طبعا التزايد ما ننساهوش، هنعمل التزايد ادي واحدة وفي نفس المكان واحدة كمان. هنا بقى عندي عايز ايه؟ عايز 3x6. يعني ايه؟ يعني 3 حشو في 6، يعني 3 حشو 6 مرات. يبقى هدخل كده هعمل ايه؟ ادي واحدة 2 3. بعدين ايه؟ ما ننساش التزايد، هنروح عاملين التزايد في نفس المكان واحدة كمان. دي اول مرة. تاني مرة ادي 1 2 بعدين 3. دي تاني مرة، ما ننساش التزايد، اعمل واحدة وفي نفس المكان واحدة كمان. دي تاني مرة. تالت مرة بقى ادي 1 2 3. وهنعمل ايه؟ التزايد. احنا كده ناقص لنا كام مرة؟ ناقص لنا 3 مرات كمان. هعملهم ادي 1 2 3. بعدين هدخل اعمل التزايد ادي رابع مرة. هعمل المرتين الاخر، هدخل كده هنا ادي 1 2 3 واعمل التزايد. فاضل المرة الاخيرة ادي 1 2 3 وهعمل التزايد. هيتبقى معايا عدد من الغرز، هيبقوا كام؟ 12 غرزة اللي هم دول. تعالوا كده نعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. انا كده ماشية تمام. لو طلعوا 12 يبقى انا كده الشغل بتاعي سليم. فانا هعمل ال 12 غرزة وارجع لكم. عملت ال 12 غرزة. احنا لما نوصل برضو الراوند رقم 10 احنا كده عملنا الجزء اللي هو، يبقى احنا كده عملنا الجزء اللي هو الميديم. تمام، اللي هو ده اهو. احنا كده برضو هنعمل منه 3، يبقى رقم 9 هنعمل منه 3، ورقم 10 هنعمل منه 3، واخر رقم اللي هو 11 هنعمل برضو منه 3. بس برضو يعني انا عايزة اقول لكم على حاجة. الجزء الميديم ده هيبقى فيه كده حتة زيادة. الحتة الزيادة دي انا مش هعملها دلوقتي، بس هعملها في اخر جزء معاكم، هوريها لكم هتتعمل ازاي وهقول لكم هنعمل ايه بالظبط فيها. فهخليها دلوقتي هركنها، يعني هخليها دلوقتي مش هقولها الا لما اخلص اخر جزء معايا اللي هو رقم 11. تمام. طالب مني 12 غرزة زي ما انتم شايفين. فانا هعمل 12 غرزة. اول واحدة هعلمها وهعمل
12 غرزة حشو. هخلص ال12 غرزة حشو وارجع لكم تاني. عملت 12 غرزة، هعمل بقى اللي هو التزايد بتاعي، ما ننساهوش اعمل التزايد، وهو انت لو نسيتيه حتى هتلاقيه مكتوب في الباترون اهو، التزايد اللي هو الفي. بعد كده بيقولي 4x6، يعني هنعمل 4 حشو 6 مرات، 4 حشو 6 مرات. هدخل كده هعمل يعني زي الدور اللي قبله، بس بدل اللي ايه ال3 مرات هنعمل 4 مرات. احنا كده عملنا كام؟ عملنا 3 مرة 3 غرز. هنعمل الرابعة بعدين التزايد، ما ننساهوش، عشان انت ممكن لو نسيتي التزايد هتلاقي عدد الغرز عندك مش تمام. فانا دلوقتي هعمل 4 حشو تزايد 6 مرات. دي المرة الاولى. هنخش بقى على المرة التانية كده، 2 3 4 وبعدين التزايد. واخر حاجة التزايد بتاعي ما نساهوش. يبقى احنا كده عملنا 4 6 مرات. بصوا الشكل بقى معايا عامل ازاي. احنا عملنا كده ليه؟ علشان الورقة تبقى معانا بشكل طبيعي، تبقى عاملة الكيرف ده كأنها وردة طبيعية. طبعا في الاخر هنعمل 12 غرزة حشو، اخلصهم وارجع لكم تاني. عملت ال12 غرزة بتوعي في اخر الدور. يبقى احنا كده دي الجزء ده هنعمل منه 3. يبقى احنا كده هنعمل من 9 3 اجزاء، ومن 10 3 اجزاء، ومن 11 3 اجزاء. تمام. بس انا كده في الجزء الاخير ده انا مش هنهيه زي كل مرة كده. فانا هعمل ايه؟ هشيل الماركر. ركزوا بقى معايا هنعمل ايه. طبعا كانت دي اخر غرزة او اول غرزة. هنروح داخلين كده وهنعمل ايه؟ هنعمل غرزة المنزلقة. بعدين هرتفع 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. تمام كده اهي. بعدين ايه؟ هلف الابرة بتاعتي، هلف عليها الخيط مرتين، وهدخل في الغرزة اللي بعد كده. هدخل كده هنا وهعمل عمود ب2 لفة. هطلع من حلقتين حلقتين حلقتين. هلف تاني الابرة بتاعتي وهدخل كده هنا الغرزة اللي بعدها، وهعمل عمود ب2 لفة. هطلع من حلقتين حلقتين حلقتين. تمام كده اهي. الغرزة تبقى بالشكل ده اللي انتوا شايفينه، اللي انا كنت عاملاه في الجزء ده كده اهو، عشان ده هنربط برضو منه يعني في الاخر. بعدين هرتفع سلسلة وهقص الخيط. تمام. هاجي بس اعمل الخيط، هظبطه اهو بالشكل ده. في بقى حاجة انا عايزة اقولها بالنسبة للشكل اللي احنا عملناه ده. احنا مش هنعمله غير في الجزء الوسط رقم 10 والجزء الاخير. طيب رقم 10 ده هنعمل منه واحدة بس بالشكل ده. يعني انت لما تيجي تنهي الدور هتنهيه عادي بغرزة المنزلقة وتقفي على كده. فين؟ في الجزء اللي هو السمول وفي الجزء الميديم. بس هتعملي الاتنين من ميديم بالشكل اللي هو ان انت بتنهي الغرزة بالمنزلقة وخلاص على كده وتقصي الخيط. بس هتعملي واحدة بس في الجزء الميديم، هتعمليها بالشكل اللي هو ده. لكن اللي هو رقم 11 الجزء اللارج هتعمليهم ال3 بالشكل ده. ليه؟ لان احنا لما نيجي نلزق الوردة بنلزق من الجزء الاصغر فالاوسط
الاصغر فالاوسط فالاكبر. فاحنا لما نعمل كده بيبقى في طريقة كده ان احنا بنثبت الوردة بالجزء اللي هو الاخير ده. فانا هحتاج في دي فانا هحتاج الجزء ده. نركز في الكلام كويس عشان ده بيفرق جامد في الشغل يا جماعة. وبصوا شكل الوردة هنا معايا عامل ازاي، الكيرف كأنه وردة طبيعية.